مرحبا مختار. يا اهلا يا اهلا يا اهلا. ماشي الحال؟ وسهلا. مختار، عندي طلب بخصوص تاريخ ميلادي. صار بده تغيير، مش السنة، ليك هيدي هال 74 سنة ظابطة. 9 تشرين بدنا نعملها 12 اذار. يا ابني ما بتصير هيدي ابدا. ما في مجال. برج الميزان ما بصير برج حوت يا عمو. يا عمي والله شو رح تأثر معكم؟ نمرة cellulaire ي 120374.